اليوم رح افرجيكم makeup tutorial خفيف وتقيل بنفس الوقت، بس رح تحسي حالك كتير glowy كتير حلو. لازم تكون بشرتك نظيفة 100%. أنا بحب أستخدم ال powder تبعتي بال sponge، منعبي فيها كل العين، وبس تفتحي عينك بس عند العظمة تعملي blending.